الخيرات، صباح الليرات. سفرة فجائية، مضطر، هي لأول مرة بسافر بدون ننوش. سوف أذهب، ممكن أني أغيب عنكم حوالي أسبوع تقريبا. لك ايه ايه لك ليش انا ننوش بتخليني اسافر؟ انا بدي اسافر، انا ننوش بتخليني اسافر بدونها. فيكم شيء انتو صدقتوا؟ صدقتوا واحد ما بيحسن بمزح معكم ولا لا بيمزح ولا بيشطف. هلا شوفوا، والله ما بخفي عنكم، انا بالجيم هيك مش ما بخفي عنكم في هيك شيء. والله عم حاول اجل بالموضوع من شهرين تقريبا. في هيك شيء، okay؟ والسفر راح يكون من اسبوعين للشهر تقريبا، بس ممكن الغياب، ممكن غيب لاسباب شخصية، okay؟ ممكن غيب عنكم، ممكن ما غيب، يعني كل شيء جايز، okay؟ بدي اشوف، بدي اشوف وين بدي يصير بالامور. لا انا عم حاول والله اجل بالموضوع، بس شكله قرب، يعني شكله الموضوع قريب. تمام؟ اكيد رح تعرفوا ليش وشو الاسباب وشو صار وكذا. على الله. مشوا هلا، فوت على البيت رواق، ما في شيء. شوف عم بيضلوا بيحطوا لي الاعلانات. اجى على بالي اليوم، شفته الصبح هو عم يحطها، اجى على بالي هيك اطلع له قال له لك ارعبه اخوفه، هذا نون جاي لعندي ولا شو؟ انا موصي على غرض، والله يمكن لعندي. تا حبيبي تا، لك افتحوا ست راسي، افتحوا افتحوا. اهلا. اهلا اهلا، يا صباح الخيرات والليرات. اهلا وسهلا. شو الاخبار؟ مرحبا يا اولادي، مرحبا يا احبابي. ايش بدك؟ وين طلعت لي فيها؟ لا انا هربت منها الصبح، بتعرفي؟ وي انا شفتها بتطلع لعندي، هربت من الشمات اللي بدي ذهبات. ايوه. شو بدك ذهبات طيب؟ ها؟ بتقلنا انا بدي ذهباتي، انت ما في، انت بدك ذهباتي؟ قمت لها لا، قام قالت لي انت ولد لهيك لا. بتعرف شو؟ شو بدك ذهبات؟ خبريني لشوف. انا بدي ذهبات. وين بدك تلبسيهم؟ وين؟ اتركي الفستان ماما، ايش دخل بالذهب؟ وين؟ بدك هون، وشو بدك كمان؟ وين كمان؟ هون. ايوه. هون. ايه. هون. بدك باصبعك؟ ايوه. وشو بدك كمان؟ خدي لي اياها لبسيها. والله هلا رح اخذها، رح اخذها هي. خديها لبسيها، خديها على سوق الذهب، بدي اخذها، خليها هي تنزل تختار. ايه شو المشكلة؟ شو يعني شو؟ روحي البسي، يلا روحي البسي لاخذك تشتري ذهبات. والله لاخذك على سوق الذهب. ها؟ يلا روحي البسي، يلا يلا حياتي، يلا خلص بدي يروح الاب وبنته لحالهم، ما في حدا معه. ايه انا وهي اخذها، بس اخذها ورايح اخذها تتسوق. انت بتاخذيها معك شيء على سوق الذهب؟ ما بتاخذيها، خلص تركي الاب وبنته لو سمحتي. لا ما في ماما، نحن ما بدنا ناخذ ماما، بدنا ناخذ ماما شيء؟ لا. okay يلا روحي البسي. حطي لبسي ذهباتي. okay هدول لذهبات. بتحطهم بغرفة الذهبات. انا لتحطهم بغرفتها؟ okay جيبي لها stand هيك تعلقهم لذهباتها. يلا يلا راحت، اطلعي لبسيها لو سمحتي، لو سمحتي اطلعي لبسيها، يلا لبسيها. مشوا انتوا، طالع انا كمان اظبط حالي. ايوه طيب اطلع، ايش رايك؟ قبل ما تظبط حالك تلبس لي البيجامات اللي قلت لك، مش عارف شو بدي ارجع. خليهم للمساء، خليهم للمساء. لا بلشت طالعني شغل مشان ما اخذ بنت على سوق الذهب. بنته. ذهباتي لألي. ايوه ذهباتك لألك، وين بدك تحطيهم؟ وين وين؟ شوف قولي لي وين؟ حطهم بالباي. حتى لهون. ايوه ما بيشوف. هدول هي تسريحتك؟ ما حطوا. بدنا نجيب لها تسريحة جديدة، ما كسروها طلعوا، كسروها طلعوا. بابا كيف؟ شحاد انت وبنتك كسروه. كسري. والكرسي وهذا كمان. وهذا كمان كسروه. ايام فيها. كسروا هذاك اللي بنزل وبيطلع. هي انكسرت من قبل مو طلع. هاي ايهم كسرها، حضرته بده يطلع لفوق وعربش لعتقتها كسر لها. الصبي ممنوع يدخل على غرفة البنت، ممنوع ممنوع ممنوع، ولا الصبي بغرفة البنت. عامل هيك بالبرادي؟ عن جد كسروا لها، كسروا لها تختها. البرادي مين عامل هيك فيهم؟ ملونينهم؟ لون هيك البرادي. بس انا هي، بس هي انا. هاي بس انت؟ لا لا لا. مين؟ انا تحت كنت. انت كنتي تحت، مين عمل هيك؟ باحة. ما حدا؟ ما حدا انا. ما هي قالت لي انا تحت، انا كنت تحت وقت صار هذا الشيء. شوفي مريم فيها شغله يا جماعة، انه اذا في شيء مستحيل والله لا بتخاف من ابوها ولا بتخاف من امها ولا بتخاف من حد، بتقول انا عملت. عرفت شو؟ ما عندها مشكلة. انت شو كان فيك؟ هذا شو عمل كمان؟ هيك كان ببلش يقشر، انا هي انقشرت بس انا زبطتها هون بوقتها. كيف لزقتها ننوش؟ يا مثلك يعمل ورق جدران يا بلا حياتي. بس هذا وقت الزلمة بكون عم يهتم بالبيت. اي طيب هلا روحي البسي، خليني اروح امن لك على ذهباتك. ايه. شو عجبك هاد؟ ايه. هذا بدك تلبسيه؟ ايه. هذا على لون الذهب بيطلع غير شكل، بس تلبسي ذهباتك. ايه. يلا روحي البسي. يلا لبسيها لبسيها. ها. ايه. انا رايح، عيب لانه عيب، انا رايح. okay؟ لانه عيب. okay. جاي. ايش بدك تعمل اذا بدك تروح على الحمام؟ ها؟ ايش بدك تعمل اذا بدك تروح على الحمام؟ هاي ما عملتها، حافظيها، مش بعرف. ايش بحفظ؟ والله ما بعرف. بعرف مش دخلني. وين بدي اخذ؟ بدك تعرف يا أسطى لما بدك تفتح الحمام. والمشكلة حمام النسوان ما خرج واحد تدخل عليه. تسلم لي اللي عم تتحضر، انا بدها تروح تجيب ذهبات، بدها تروح تتسوق، بدك تروح على سوق الذهب انت؟ قولي ماما ما لها احسن منك. ايوه. ايه معلش. لا. هنا ماما ذهباتها. هاي ما فيها ذهبات، فاضية. قصدي انه هون كمان ذهبات. بدك ايه. اها. اخي شو بدك منا؟ شو بدك من البنت؟ دللها حبيبي، دللها. ايه يروح بابا بده يشتري لها ذهبات. ايه. قولي لهم بابا بده يشتري لي ذهب. ايه. قولي لهم بابا يشتري ذهباتي. ذهباتي. لسه ما صاروا ذهباتك، بس يصيروا معك بصير لعبها هي قبل ما يجوا ذهباتها ذهباتي. شلون يصيروا مع الذهبات؟ خلي ابن مرة يقرب عليهم. مع انه كنا نجيب لها حلا وهيك ما تحب، شايفين تنام مبخوشة وجاهزة. ها؟ طيب حط لك حلا؟ ايه. حط لك هلا حلقات. عندها حلقات ذهب؟ عندها امي جايبت لها اياهم، بس ما سخيت البسها، خفت يضيعوا والله. لا لبسيها ما زال عندها هلا، وفرنا على بابا، ضل بدها سنارة. بس هون كانت بتوجع هون كانت؟ ايه. لا هلا ما بتوجع. لا هلا والله خف. هلا جربي الذهب، اذا ما زبط بنشوف الالماس، بجوز ما يوجع مثل بعض عالم، عرفتي؟ بجوز ما تصير حمراء اذنك منه. ليك عرفانه كل شيء. لا، لا، عم تضحك. هلا بتطلع هيك تقعد بالسيارة، روح قلبها هيك عاملها معاملة انه هي كبيرة وهي فهمانه وهي بتعرف كل شيء وهي عرفتي شو؟ هلا هي فهمانه ما اختلفنا، بس بدها معاملة اكبر من عمرها. تقعد هيك، تقعد بتحكي معي، تبلش دردش على الطريق وتبلش. صار لي زمان ما اخذتها وطلعنا اصلا. هو هذا العمر هلا بدك تقعد بس تسمع له. ايوه. انه وبلشوا يسالوا يسلم لي انا، يسلم لي الحلوين. والله بلشوا يسالوا ليش هي؟ يلا. ليش هون؟ مشوا، اجى دور البنت. okay okay، ورجونا لنشوف الشطوره ميرو. هون مامي. حطي لها هدول حلقات التيتا. لا هدول مو حلقات التيتا حبيبي. اي هنن هدول؟ لا حلقات التيتا ما خرج اربع عليهم عشان ما يضيعوا. شوف لك حلقات مين بدك المهمك انهم يضيعوا؟ حلقات تيتا ما يضيعوا؟ حبيبي هدول حلقة مو ذهب، هدول هدول عادي. لا لو سمحتي بدنا حلقات ذهب، هي ذهباتها. لا ما بدي، ما بدي. ليه؟ بدي حلقات ذهب، هي عم تقول لك ذهباتي، انت كيف تلبسيها الفيك؟ تلبسيها شيء عادي. ايه واذا ضيعتهم هدول؟ لا ما بيضيعوا، لبسيها اياهم، لبسيها ذهباتها. ايوه هدول، قولي لها هدول ذهباتي. بضل عنا سناره بدنا، وبدنا خاتم، وبدنا طوق. okay؟ طوق موصين عليه. ايه تمام يلا. okay بس نشوف البطة. يلا بسم ما الله. تخافي حبيبي. لا ما بتخاف، شطورة، اسرع اسرع نانسي اسرع. okay برافو. لانه صار لها زمان ما لبسته. لا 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 لا. ما وجعها. لا ما وجع، وجعك؟ لا. ليه لك انا عم تزعبري؟ اوه. بس لحط القفل ماما، استني يا ماما استني. relax relax ميرو relax. والله بجنن. relax relax relax، no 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 no. ما تخليني احط القفل، عم تسحب حالها. اي. No. Okay. شو بدك ليكي هذا لبس انا اروح اشتري له ذهب. انت عم لي ها ها ها، انت بدك هذاك احلق لك بس ارجع طول. بطة، شوفوا لي هالبطة الحلوة هي من التيتا، شوفوها. ايه قولي لها لتيتا، لامي لهون، قولي لها بدي، قولي لها بدي ذهبات. ايه. قولي لها لتيتا. ايه لتيتا بدي. قولي لها تيتا، تيتا مريم ميرو نفس اسمك، قولي لها بدي ذهبات بس تجي امي لا تجي ايدك فاضية يعني. هذا بالمؤاخذة بتحبي تاخذي متى؟ ماما أسيرة. ها؟ ماما أسيرة. ما بقى تشيلي، برافو. ماما استني، ماما سمحت. Okay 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 okay، relax. في شي relax. خوف؟ ميرو. لا في وجع لسه ما دخلت، طولي بالك ماما. Okay finish، يلا. هي بتغار، هي بتغار كمان. قولي لها لتيتا بدي ذهباتي، قولي لها، ولك احكي احكي مع التيتا هون، قولي لها بدي ذهبات. بدي ذهباتي. سمعتي امي يا عليا البنت؟ Okay، ما ابنك ما عنده غير هالبنوته يعني، انت وجاي بطريقك عرفتي؟ الله يخلينا اياكي، لا يحرمنا اياكي يا رب. عرفتك كم كرتيه انت عشتيهم تحت الهيئة، عرفتي ما حدا ياخذ معه شيء لك يوم والله ما عليك. اخر همي انا ما بتفرق معي، بس هيك البنت يعني حبت تتأمل. خلص. إذا ضاعوا ذهبات أنا بدي نتفق ميرو. ما بخاف. ما بتخافي؟ لأنه ذهب ما بنخاف. حلو. بدك تشيليهم شيء؟ لا. عجبوك يا ماما؟ ايه. هدول من تيتا ذكرى مشان ما يضيعوا، okay؟ انا هلا بستك اياهم مشان ما يضيعوا. Okay. بس تكبري انت بتلبسيهم. Okay. وبس تكبري بابا يجيب لنا السيارة. ايه. اللي يجيب لي سيارة بابا. بلكي الله بكون اخذ امانته، ما بسخى ما بسخى، ما في، بلكي ما بكون حاسس على شيء. هتشوفي حالك؟ مبسوطة؟ انت وحدة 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 زعرة، تعي جد؟ تعي لعندي، تعي تعي. هاي تاخذ، شايف ايش قد مدللني؟ بدها تاخذ الدلال دلالين. ما راح تخلي شيء لحدا هي، لا عن جد؟ مصاري ولا تخلي شيء لحدا. يطلعوا بلوشي باقي الاولاد. يطلعوا بلوشي باقي الاولاد. كل البنات هيك. ها؟ والله كل البنات مدللين ابوهم. اجباري، شو بالاخص اذا واحد عنده بنت وحده بس، يعني شو انا كنت عصبية، هي على ثلاث صبيان. انا بضعف قدامها اكثر منك حتى يكون بعلمك. والله شو؟ وانت بتعرفي هذا الشيء مو بايدي، والله مو بايده الواحد. هاي. ما بدك. هاي. هاي okay مزوقه بتزبط معها. Okay يلا. تعي. يلا هلا شوفوا بتفوت هيك على المحل وبدها تنقي ذهباتها لحالها وتعمل كل شيء لحالها. بابا انا ما بدي بوت، انا بدي Okay يلا هاي. خليني نشوفها هي رح تزبط. يلا هاي. إيه بلشت الرواق، شو هاد؟ الصراحة حطيتها حبيبي، بدي أضيفها. حطيتي لها زيت؟ فكرة ما فيها زيت. شو هذا، شو هذا اللي تحت هذا؟ حبيبي والله حطيت لها زيت زيتون وسألهم كثير 3 معالق. عن جد؟ والله. فيني اكل بدي معكم؟ احطها بالفرن، هذا مي ما الفروج بيطلع. فيني اكل يعني؟ عادي شواء عادي، زيت زيتون عادي، ما في اي مشكلة. ما كترت والله عشان تمام تمام. هذا هون كله. بس كتريهم كان شوي الفاهيتا. 2 كيلو. والله؟ والله 2 كيلو. طيب وهون شو بدك تخلطيهم مع بعضهم؟ لا هلا هدول الاولاد ما بياكلوا بصل، هدول هلا كلهم بينشووا، كل واحد بصندوق. منين هالاختراع؟ كيف هيك عملتيه؟ هاي شفت الطريقة على التيك توك، في حدا عاملها بالفرن فعجبتني، قلت بجربها انه كل مرة نحن بنعملها. بس ما هلا تحطيها، استنيني. لا بدها وقت. قديش بدها؟ بدها قديش شي ساعة ونص. ساعة ونص؟ ايه حيت. ايه ساعة ونص، انا هلا بدي اروح ما برجع 3 ساعات يا نانسي. بعملها. بدها تفوت وتنقي وما بعرف شو بنتك و... اوعى بدنا ناكل جوعانين. بنت بدها تنقي. كيف الخبز؟ لا انت مو رايح تجيب لها السنسار وترجع؟ لا بدي اشتري لها باقي الذهبات. ان شاء الله مفكرة راجع. انا كان عاجبني خاتم يعني. ها؟ كان عاجبني خاتم. انت اجاكي طقم واجاكي طوق كمان غير. شيء الخاتم كان عاجبني شيء ثاني. الطمع بالدين يا بنت الحلال. ايش الطمع؟ تعي. Bye ماما. لا انا شلون هيك رايح؟ يا ولد. نسيت حالي. شو؟ بدك تحطي لي بارفان؟ انت بدك تحطي لي بارفان انت؟ يي يي كل هالدلال هذا، كل هالدلال ليش؟ ليش كل هالدلال؟ مزبوط والله ذكرتني بالفعل، طالع ماني حاط بارفان. تعي تعي هون، هون بارفاناتي هون. طلعي لشوف شو بدك. ابوك على طول هيك مخربط الدنيا. اي واحد بدك؟ هدول. اي واحد بدك؟ استنى. بستنى. ها راح بعد لك الكرسي. ها بعدته. اي واحد بدك؟ فتحنا، افتحها كلها، بدها تشوفها كلها. okay اي واحد؟ لا هونيك قسم ماما وخربطهم بابا. ايه هون في هون هون. شوفي. هاي. لا بابا هاي كولونيا. كولونيا؟ هاي كولونيا هاي. okay اي وحدة بدك؟ شو انا؟ انت قولي لي، يلا انت، يلا اختاري لي لشوف. والله بتجنن هلا. طب هي هاي لماما، هاي تبع المشاكل، بقيان فيها شوي، استري علينا. هاي. ها؟ من هاي بدك احط؟ ايه. okay خدي، يلا حطي لي انت، خدي امسكيها هاي، اوعك تكسريها. يلا حطي لي لشوف كيف بدك تحطي له لبابا. هاتي لساعدك انا. لحظة لحظة، وين؟ ايوه حطي اصبعك هون. okay لا هون هون هون، حطي هون اصبعك. okay طب. شي بوسات ناخذ من بابا. تابع. طيب والله تشبط. عجبتك؟ تعي يلا تعي. okay هي نسينا نحط الغطا. هي سند اخذها من احمد اول ما اجوا. انا الاولاد اول ما اجوا احمد وايهم فكرت احمد انا في شيء اخذته كذا، ما طلع في شيء، انه عادي بيعمل هيك مثلا، بيعمل هيك مرات امرار يعني. فشو لقطها منه؟ نعم ايه. فهلا صايرين عم ننبهوا عليها، لا لا ما فيه شيء الولد ابدا، بس اولاد بيتعلموا من بعضهم. مثلا ايهم فيه عادة بيقعد بيفرك بايديه، هو طول ما هو قاعد هيك بيفرك بايديه، هيك بيفركهم بيفركهم او باجريه بيلعب هيك، ما بعرف شو بيعملوا، بيحكهم ببعضهم. في حركة كثير. قلت له بابا هذا الشيء غلط يعني انه كذا هيك حركة. فمين لقط منه؟ مريم. مريم الحضانة. ايه الاولاد بيتعلموا من بعضهم عادي، مو شرط انه الولد يكون في شيء. فلحقناها هون بالبيت ونبهنا بالحضانه انه انتبهوا عليها هاي الحركة، فراحت منها هاي الحركة هيك مثلا ما بقى عندها. بتعمل لكم غنج بنات، بتعمل لكم هيك عادي، بس انه هاي الحركات هاي ما. واحمد وايهم كمان عم ننبهن عليها، والله دائما بحكي معهم، بس شو يعني ما طالع شيء بالايد. كل الاولاد فترة معينة فبيتعلموا من بعض، وبالاخص انه يعني ما ربيوا مع بعض كمان، يعني عرفت شو؟ فاجوا وقت اللي اجوا فدخلوا معهم اشياء جديدة لميرو وسنود، فعادي الموضوع عم نلحق الموضوع يعني. وهيك لسه هلا احمد بالبداية تكتبوا لي اكتبوا لي كلهم كان زيادة، كان over بهاي الحركة تبع العيون هيك. حركة الرمش. ايه وبيضل شو يعمل؟ يعمل هيك مثلا، يشيل الرمش او هذا اللي تحت تحتاني والفوقاني. تعبني شوي بهذا الموضوع، قال له بابا بتاذي حالك بتاذي كذا. هلا عنده شوي جيوب او هيك، يعني عنده صعوبة بالتنفس، وهي كمان عم نلاحق له، عم لاحق له الموضوع يعني. احمد عنده ثلاث شغلات، وحده رموش عرفتوا، والثانية كيف الثانية بتمه تمه بيعمل، يعني هو عم يحكي هي رمش ولا عين؟ الرمش والحواء والرموش، ايوه بيرمش وبيلعب برموشه بيتمه بيعمل بيتمه بيعمل حرب، بتكون عم تحكي معه هدول. فهي الامور اذا مشيت على الكبر مشكلة هدول. بدي ابوس ماما. شو؟ ليش هي؟ بدك تبوسي ماما؟ تتذكر هي مرة غيرت لها حضانة بسبب حركة تعلمتها من حدا؟ ايه. فهي حركات انه اولاد بيتعلموا من بعضهم. هلا منيح انه ما لهم حركات، بس بتسحب معهم بعدين على كبر. صح. عرفتوا؟ بس ما في شيء الحمد لله. انا اللي بدي اوصلكم اياه انه ما في شيء بالعيون او كذا. سند اليوم انتبهت له. ايه سند من هاليوم، وفي من قبل كمان بضل معلق اليوم حتى انتبهت، قلت لها بلش يعمل هاي الحركة. فطلعت راجعت احمد ذكرته فيه انه بابا ما تعملها قدامه مثلا كذا مشان ما تسحب يا اخي. سحبتها من هون على جنب الباب. يلا هات لحط لك الحزام. حطي لها الحزام. ايوه ايوه ايوه. يلا خبرتك. okay يلا. شو خبرتيها؟ تبع بابا. تمسك ايد ماما. ماما بيجيب ذهباتهم. تجيب ذهبات ماما. ايه ولا تمسك ايدك بس واحد. بس واحد. ايه بس تجيب يعني خاتم مثل ماما، عرفت انه هيك خاتم هيك cute. ايوه. تمسك ايد بابا بالسوق. ونضل جنب بابا وما نتحرك وما نوسخ ثياب. لا تاكلي هم. ايه. لا معايا. باي باي. انا عن جد بدي اعمل تعديل البهارات بكون جيت. okay؟ خدي خدي الزعترات ورا بال شو اسمه؟ جبت الزعترات؟ جبتهم، جبت لكم 5 كيلو كله بهالزعتر. شو اسمه؟ الذكاء هذا منيح للذكاء. جاب لي اياهم رفيق، رحت اخذت له الشنطة، اخذت له اغراضه. حطيت. شو حطيتيهم هون انت؟ برافو. حتى انه شوفوا انا حطيت النظارات هون، شايفينهم؟ لا هلا بنحطهم على عيوننا لانه الشمس قوية. ايه. بتحرق لنا الشعر بعدين. okay؟ يلا حطيهم على عيونك يلا. انتبهي على بابا. okay ماما؟ okay. انتبهي على بابا. okay. bye bye يا عمري، الله معك. تعي خدي هدول تبع الالماس، فيهم الشهادة تبعه وشو هو، وفي 100 قصة على شو اسمه ليكو حاططهم هون. طيب. ما تنسى تجيب لي خديهم. شو اسمه؟ ما تنسى تجيب لي ماما الصمون تبع الفايته. ماشي ان شاء الله اتذكر، ما بنتك تاخذ عقلي وانسى كل شيء. خديهم يلا، بس حبيت اذكرك انه يعني جايب لك مشان ما تدودي. ما حكيت شيء. شو بعرف، بعرف ست راسي بعرف. بنص الطريق نامت، عرفتوا؟ هذا دليل على انه يعني الولد مع هي ما أنا عارفه شو يعني ذهب. بس خلص ذهباتي، عرفتوا؟ هلا انت يكون نازله على السوق مع زوجك وان شاء الله يكون طريقكم 4 ساعات لمحل الذهب، معقولة تنامي على الطريق؟ مستحيل. انا بعرف من مرتي يعني. طبعا منيح الحماس قتل. عليكم ولد عفوي كذا. شو بابا؟ وصلنا وصلنا، ما بدك ذهباتك؟ اهم شيء اوعك تنسيهم، اوعك تنسيهم جوا الشمس قوية بقلب المركز. يا حياتي شو؟ يلا وصلنا، خليني نزلها واخلص من نقة وذهباتها، عرفتوا؟ خليني ريح حالي بقى، انا حاج وجعني راسي. عمل بنت وامها تسلطوا علي. هوني تفضلي، شو بدك تعطيه لبابا بس يجيب لك ذهباتك؟ رح يكون في بوسات كتير، في بوسات كتير بس جيب لك الذهبات. okay يلا تفضلي تفضلي، هاي سوق الذهب بالكامل. بس خلينا نروح عند حدا اول شيء موصيلك نحن عنده على شيء، عرفتي؟ وبعدين هو بنعرفه، بنعرفه احسن من اللي بدنا نتعرف عليه. okay شوفي هدول ذهبات، في هون ذهبات. قديش بدك ذهبات؟ ليك الضحكة، ليك ضحكة. والله عارفة عم يقول عنها ما انزلي يلا، انزلي تمشي بسوق الذهب. يلا اي محل ذهب بدك؟ بيطلعوا هذا مين بيلبسه؟ اعوذ بالله والله ما بلبسه. هذا فستان من ذهب مو شو اسمه. تعي بابا، تعي بابا، تعي تعي بنروح عند عمو اللي بنعرفه وينه. ان شاء الله ما اكون لانوش ما بتضيع، انا بضيع محل ذهب النسوان مستحيل يضيعوا اذا اغلي من عنده. انا ما بعرف يمكن ضيع. صح. وينه؟ مانك حافظتي انت؟ ليكو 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 ليكو، هذا مجوهرات هنا من عنده بناخذ نحن. فوتي فوتي فوتي. ليش ما عم تعطوها ذهباتها يا اخي؟ صرعتني بدي ذهباتي. تعي لعند عمو لشوف. السلام عليكم. كيفك عمو؟ شو اخبارك؟ وينك انت؟ شو اخبارك؟ أهلا وسهلا. والله بهالدنيا. شو بدك؟ قولي له شو بدك؟ يا اخي والله ما لا. قولي له شو بدك، قولي له، قولي له بدي ذهباتي. بدي ذهباتي. بدي ذهباتي. وين امك؟ اخذتها وهربت، تركت امها بالبيت. بلا ما تورطنا بشيء. وينهم ذهباتها؟ ايوه. ايوه يلا بدنا ناخذ لها كمان شيء، ما خلصنا هون على فكرة. بدها لانه شو اسمه، بدها طقم كامل. ايه بدها خاتم وبدها ما بعرف شو. شوفوا هذا اللي وصينا لها عليه لمريم، شايفين كتبوا لها اسمها عليه، وهلا بده يحطوا لها سنسال. هذا لإليك، هلا بنحط له سنسال. سنسال ولا بدك عرفة؟ ها؟ لا منيح هذا. شو لك كم جرام صار؟ ايه ايه زبطهم خلاص. يمينه الحلوة بلا ما تقطعوه. 12.75. okay يلا بدنا نشوف لها بقى شغلات تانية هلا. هدول بوقتها اذا بتتذكروا، هي انا ربحتها ربحتها بالسحب هاي، وفي هاي كانت عندها من قبل، فعم نشوف هلا، هلا رح يحسبون ويعملهم كلهم. شوفوا هذا هون عم يزينه للميرو. يلا بدك ذهباتك انت، بدك ذهباتك. دقني. هذول عم ندور للاميرو. هدول بتصغروا، معقول بصيروا على اصبعها؟ ما عم تشوف، هي ما عم تشوف، ما عم تشوف ميرو. شو رايك بهذا؟ حلو؟ ها؟ هذا شو هالرسمة هاي؟ شو بيعني؟ وين اعطيني غير شغلة، وين اعطيني غير شغلة. هاي النجمة. النجمة. ليك وين عربشت، ليك طلعت لحالها. شو رايك بهذا بابا؟ في هون نجمة. ورجينا عمو، ورجينا غير موديلات، شو عندك؟ هاي حلو هذا، حبيتيه؟ بصير بيدك. انا بس ما بحب اخذ كيسة راس وهيك. لماس راس هذا. ها؟ بدها تلبسه هون هي، انت ما فهمت عليها ليك. هاي سمكة. السمكة؟ بدها تشوف. بدي اشوف ايه. بدها تلبسه هون هي، عرفت شو؟ بس هذا يمكن بده تصغير شوي ولا تمام؟ ها؟ شو يا بابا؟ شو 18 بتقبليه ولا بدي صار 21؟ ما بصير 21. بدك سمكة؟ انت حبيتي السمكة؟ هاي عمو السمكة ذهب ولا شو؟ السمكة بس لونها فيها سمك. تلوين، هذا تلوين. ملونين بس قلبها ذهب كله ذهب. مو حجر. لا ما في حجر، ما اعطيتك حجر انا. شو هاي ولا هاي؟ هلا هاي هون شو رسمتها هاي كمان؟ كان هدول شو هدول طالعين لي هدول؟ بابا. اقتنعت لسه، بدها تشوف غير شيء، بدها تشوف غير شيء. والله تجنن قاعد. اي واحد هذا cute. جد اعطيتك احلى من هذول. لا هدول احلى. هذا هذا في هذا، في هذا عليه قلب، في هذا عليه قلب، شايفينه هذا؟ بدك هاي؟ بابا ما كثير. شوفي هذا شوفي هذا جد هذا هذا هون بيجرح لك ايدي. ايه ايدك شايفه من هون له حرف، انا عم شوفه. شوفي هذا عليه قلب، هذا هذا من بابا. حبيتي؟ اثنين واحد من هذول الثلاثة اللي معه. خلص هذا القلب حلو. شو رأيك؟ بدك هيك I love you ولا بدك هاي السمكة؟ أي وحدة؟ يلا هاد أو هاد. يلا اختاري لشوف. فكي وبد قلب. بدك قلب؟ أكيد؟ okay. بدنا نصغره، لا بدنا نصغره، هلا ما بينلبس، بدنا نصغره، بدنا نصغره هذا. هاتي اخي والله اعطينا اتقل، اعطينا اتقل. ما عندك هونيك؟ لا ما في، الولادة كله هيك. الولادة كله هيك؟ طيب خلص بدها القلب، لانه انا والله قلت لها السمكة. قلت لها السمكة انا. شو الثاني؟ ما معي شيء الثاني، وينه الثاني؟ وينه؟ ما اخذنا الثاني، هو معك. خلص خلصوا، يلا انزلي. هاد والله هاد. شو؟ بدها هاد والله هاد. لا خلص خذ لها القلب، بدها القلب هي، بس انا ردت اخذ لها السمكة، بس خلص هي هيك نقته. okay، سمكة ولا قلب؟ قلب. شفتوا؟ قالت قلب. بنروح على البيت هلا توجعي راسي انا. قلت لها الاثنين. حسيته هذاك بس هيك للبنات. هذا لك كمان، خدي هذا القلب وهذا دولفين. okay؟ هلا رح نصغر لك هاد. لا بدنا نصغره، خلي عمو يصغره بعدين. شو بيبقى عنا؟ بيبقى عنا بدنا سنارة. بدك سنارة كمان، وعندك حلقات وبتحلي عني. okay؟ عندك. يلا تعالي، تعالي تعالي. هلا بناخدك على محلهم الثاني، okay؟ هلا بناخدك على محلهم الثاني. يلا تعي تفضل. طالعين نحن خلصنا هون، اخذنا لها بس اخذوه يصغروه، في واحد بده تكبير شوي الخواتم، بيبقى عندها بس الاسواره. okay؟ ضل عندك بس الاسواره هون. okay؟ بنعمل لها هيك لماما فيهم بس نروح على البيت. تعي تعي معي يا بابا، تعي. وينه وينهم؟ عندهم، لان عندهم ثلاث محلات هون، ثلاثة مو حجي؟ ستة ما شاء الله، عندهم ست محلات هون بالسوق المركزي. تعي لشوف، يلا فوتي فوتي. يا بابا يلا اساور للبنوتات. ها؟ بدك هاي؟ هاي فيها شيء، هي شو هي 18؟ هي عيار 18. فيها ذهب ابيض و gold ابيض. ها؟ ذهب ملون. تفضل يا عم. ورجيني لشوفها. لو ما فيها شيء. فيها ثلاث الوان. مهدوم ماشي شيء حلو. ما عم بقدر اصور لكم. ليك هدول، تعال. فيه ثلاث الوان، الابيض وال ما بدك الدورمين؟ طيب شو في غير شيء؟ استني لشوف يا بابا، استني لشوف شو في عنده بعد اشياء. كلهم صغار هيك نعومين دكتورات كلهم. هي من ناحيتها هي أحلى. هي هاي حبتها؟ هي احلى شيء بالاساور كلها. والله؟ ما شاء الله ذوقك كثير راقي. طب الجرة مع البنت بتطلع لها ذوقك. طيب خلص خذ لها هاي معي، والله حلوة بالفعل، حلوة، أحلى وحدة بيناتهم والله العظيم. خليني لأشوف كيف طلعت على إيدك. لا طولي بالك، طولي بس خليني أشوفها بابا. انا وياك وفهمه. ورجيني لأشوف. تفرط. تفرط؟ والله بتفرط. والله؟ بس هلا ما أنا كبيرة كثير كأنه. كويسة. كويسة ولا منيحة؟ يعني مو منيحة؟ كويسة. خلص كويسة. okay خلص بتجنن. تسلموا لي هالايدين. بعدين بتكبر البنت بكره السنة الثانية بتصير على إيه لا انا ما بدي اياها تكبر هاي، انا ما بدي بنوتي تكبر، خليها صغيرة، خليها زختورة عشان تضل دلولة بابا. خاف تنساني بس تكبر. مزبوط؟ لا البنوتة خلص اعطيها لعمو مشان يشوف لنا وزنها ونشوف قديش خربنا بيت بابا اليوم. ها؟ اعطيها لعمو، تعي ادي كلك اياها يلا. box اسود. شو بدك، احمر؟ احمر احمر. بدك هذا ال box؟ شو رايك فيها؟ لك وين عم تعرفشي يا بنت؟ بدها تأمن على ذهباتها. ما بقى تقولي لي ذهباتي، هدول ذهباتك. okay؟ ها ها يا سلام يا سلام يا سلام. حطهم كيس. حطهم بالكيس، رح احط لك اياهم بالكيس. وبابا بس نروح على البيت رح البسك اياهم انا. okay؟ لا ندخل لها هي لجواها. يعني انا ما بشتغل بالفضه، بسألك. شوفي وهدول ذهباتك كمان. امسكيهم تنتين. ايوه هاي. تاكدي مو هدول؟ هدول هن؟ لسه في الخواتم، في هون في. وينهم؟ في خاتمين اشترى لها بابا لو سمحت. صغر لها مش يصيروا مقاسك. ايوه لا مقاس اصبعتها، اجوا مقاسها بتخرب بيتي بعدين. ما بتشرب كل يوم كاس الحليب ما تجيب لك خواتم. ها؟ تشرب حليب؟ ايه بتشرب حليب، شطورة ميرو. تشربي حليب جدو؟ ايه. ايه وبتاكلي بيضة كمان؟ خلص جيب لها معناتها. ايوه. عندي بيت بيت بيت. عندها بالبيت بيضة، عندها. يا جدو لازم كل يوم تاكلي بيضة وتشربي كاس حليب. ايوه سمعتي؟ مشان تصيري كبيرة وحلوة. ايه. ايه. حلوين. صفي انا بيك. انا باك، عم تقول انا كبيرة. تصيري احلى وتصيري احلى. يلا اعطيها مشان احط لك اياهم بالكيس. okay يلا. طلع عندنا نظارات. انبسطت انبسطت، فرحت قد فرحت قد الدنيا. حطتهم ونامت بالسيارة، حطت نظارات شمسية. يلا يلا، ما هلا عم اقول له للعم، عم اقول له شو في عندك خلاخيل بينلبسوا هيك بالاجرين لابني احمد وايهم؟ في عندكم خلاخيل للصبيان بينلبسوا بالاجرين؟ صبيان ما في بالاجرين هيك في ايه، اعطيني حلا في هون. ايه ايه لبسه هيك بدهم، والله عم اياها هيك بدهم. طبعا شو بدي اقول لك؟ لشوف وينهم؟ حطيتوا لي box لحالهم؟ ايوه يا سلام، هذا قلب يا عيني. هدول كلهم الك، كلهم ذهباتك؟ ايش؟ كل هدول ذهباتها؟ صار عندها اكثر من ماما هيك. وهذا الثاني، ايوه هذا الدولفين لميرو. okay بس ما قيستوا لها هون شيء على اصبعها؟ ما قيستها يا هون؟ شوفوا حتى على اصبع لشوف، اعطيني اصبع. بدها هون هي، ايوه هيك بتحب تلبسهم هي. اها يا سلام. والثاني بسيب النص. هلا هذا كبرناه كانه؟ كبرناه شوي هنا كان. لما صار يلعب. اوه والله كبار. معقول انا شوف هذا، هي بتلبسهم هيك. هي ما هسه ما انخطبت بابا، لا بدي خطبه ولا بده يجوزها. خلاص تحتفظ. ما فيني، ما بحسن. ما عندك غيرها ليه؟ بس عم يلعبوا بايدها، كيف بدنا نلبسها يا ولد؟ عم يلعبوا لساتهم، بدهم تصغير شوي. هلا هذا هات صغر لك، بدك تصغر شوي والله. ها؟ ما عم يطلع شلون عم يلعب، شايف؟ شايف شايف بيطلع بسرعة، بيطلع بسرعة. اعطيني المقاس. خلص حجي قال لي كبروا نص size وساوي الثاني. هذاك كان بس شوي بده تريح، بس شوي ما بيأثر. يلا عادي، منيح انتبهت عليهم مشان ما ارجع مشوار ثاني. المشوار اللي عندك اذا اجت معي مرتي خرب بيتي، طالعني من هون عندك خالص مخلص. انا عندي لشوف، خدي ذهباتك وحلي عني. يلا يلا يعطيكم الف عافية، السلام عليكم. شو شو دايا دايا دايا، شو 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 بدك؟ بدك تاكلي؟ إيه لا تخنت. هلا تخيلي اخذك على مطعم وامك والله لا تنتف امنا، والله لا تنتفنا، والله تمشي على عرضنا، مو هيك مو هيك. بدها تروح على مطاعم كمان، احلى شيء. شو؟ يا حياتي. طيب تعي هلا، تعي لقلك، مشي معي، خليني اخذ لك شغله من هون تاكليها، اضحك عليها فيها، والله ما اخذ انت ورانا. ها؟ بوسات. بدك بوسات؟ بوسات. بوشار، فكرت بوسات، ما بدك تشكرني. روحي. استني بابا. وينه وينه البوشار؟ وين قنصت على البوشار؟ وين قنصت؟ تعي لشوف. وينه؟ خديني. وينه البوشار؟ هون في بوشار؟ okay هذا البوشار، تعي ورجيني هالبوشار. شو هذا، محروق ولا لا هذا عفوا بالكرم بوشار. okay يلا بدك بوشار؟ ها؟ لا ice cream، لا ice cream تمرضي بعدين. رح اخذ لك بوشار. okay بوشار. يلا وينه عمو يعطينا بوشار؟ عمو وينه عمو؟ ليكو عمو عم يحط لها بوشار. هي. وانا كمان عمو بدها تروح لي ال diet بنتي. شو بدي اعمل؟ ها خلص تمام. هي لبابا، تعي نحطهم هونيك، تعي نقعد على الطاولة، تعي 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 معي لقلك. ها عدي هون. ها تفضلي تفضلي عدي عدي هونيك، هونيك جوا جوا. ايوه. ها هدول هلا بنقعد وبناكل بوشار. ننوش حياتي، نحن بس عم ناكل بوشار وجايين على البيت. okay هاي الفستكه كان بدها تروح على المطعم، قال جوعانه، رجعت بعدين قالت لي لا باكل بوشار، باكل بوشار. وعيت؟ تعي ناكل، طعمي لبابا، طعمي. ايوه انا ايه بدي اطعميكم لالكم. وهي من ايدي، يعني الاب وبنته طالعين، شو بدنا نعمل؟ مضطر انا بس عم نطعمي بعض وبندلل بعض. هاي ذهباتها حياتي، شوفيهم لبنتك. خلصت من ذهباتها، اشتريت لها ذهباتها وعلى الاخر، ونحن مروقين ومبسوطين عم نعطيه بوسات لبابا.